مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حسبي الله ونعم الوكيل. كثير تعليقات اجوني وكثير انتم كان عندكم فضول على اخر كم فيديو. ايه صح، رح يجينا baby بالطريق ان شاء الله، بس هذا ما له علاقه، هذا ال baby مو حقيقي. تعي فرجيهم اياه. هذا ال baby ال fake عم تتمرن عشان اذا اجى ال baby الحقيقي. طبعا اكثر سؤال رح يجيني بالتعليقات هلا، شو جنس ال baby؟ بنت صبي، بنت صبي. بصراحة نحن مو حابين نعرف وما رح نعرف لبين ما أقوم بخير وسلامة ويجي البوبو بخلقة تامة وبخير وسلامة يا رب. طب وأنا حابة أعرف. نانو، إذا نحن الأم والأب مو حابين نعرف، أنت بدك تعرفي مثلا؟ لا إله إلا الله. عندي فضول. فهلا نحن رح نضطر نجهز ديارة لل baby الصبي ولل baby البنت كرمال نشوف شو ربنا بده يطعمنا. طبعا لانه انا ما بعرف معي بنت ولا صبي ولا حابه اعرف لبين ما ربنا يطعمني اياه بخير وسلامه، فرح اجهز ثياب للبنت وثياب للصبي. سؤال، ليش مانك حابة تعرفي؟ خلص، إذا كانت baby بنت بتجهزي لها أغراض بنت، وإذا كان baby صبي بتجهزي أغراض الصبي. ليش أنت مانك حابة تعرفي وبدك تجهزي الأغراض اثنين؟ يعني حابة أكون شوي مختلفة عن باقي الناس، ما أدري، وعندي هيك بصير حماس أكثر يعني، فما بعرف. حماس؟ بالعكس، أنا صايبني فضول كثير إني أعرف إذا كان ال baby صبي أو بنت. ما رح تعرفي حبيبتي. طيب هلا بدي أشوف الأب والأم شو حابين يكون جنس المولود. شو حابب يكون جنس المولود؟ baby صبي أو بنت؟ هذا صبي، حابب صبي؟ بده صبي. خلينا نسأل هديل. طيب شو حابة يكون جنس ال baby، صبي ولا بنت؟ يا رب يا رب تكون بنت، أنا كثير بحب البنات. متضاربين. ايه. جيفارا بده صبي وانتي بدك بنت. أنا بحب البنات. إن شاء الله. أنا حابة تكون بنوتة كمان، أنا لأني بحب البنات كثير. وهلا السؤال الأهم اللي هو شو رح يسموا ال babies إذا كان بنت أو صبي. أنا بعرف بس بدي إياكم تسمعوها منهم. هديل، شو رح تسموا ال baby إذا كان صبي أو إذا كان بنت؟ هلا نحن أنا وجيفارا متفقين، أنا رح أسمي اسم الصبي وهو رح يسمي اسم البنت، تمام؟ مع إنه أنا بدي بنت وهو بده صبي. okay. أنا اخترت اسم الصبي يكون سيف، مثل يعني كلكم بتعرفوا إنه أنا اسمي أم سيف، فحابة يكون اسم الصبي سيف. بس أنا ما فهمت، يعني أنت بدك بنت واخترتي اسم الصبي، وجيفارا بده صبي واختار اسم البنت. عادي. إنه ليش؟ عادي ما. طب خلينا نشوف جيفارا. خليني أشوف جيفارا شو رح يسمي baby البنت. تفضل احكي لي شو رح تسمي البنوتة؟ البنوتة هلا اسم الصبي عندهم سيف، فرح سميه سيف. اسم البنوتة ما احكي؟ احكي مشان ما يتسرب. لا ما بتسرب، احكي. هلا شوف، انا مختار اسم فالنتينا. فالنتينا، حلو اسم فالنتينا وغريب. فبالاخر ما بتفرق صبي ولا بنت، اهم شيء الخلقة الخلقة التامة اكيد. وان شاء الله يا رب ضل بسلامة. ان شاء الله يا رب. حلو اسم فالنتينا، سيف وفالنتينا حلوين. أنا أخذت ثياب للصبي وثياب للبنت شوي من هون لأنه حابة أكفي من غير محل. تعالوا معي. هلا أنا خطر لي سؤال اللي هو هديل اسمها أم سيف، إذا أجاها صبي رح تسميه سيف، رح تضل أم سيف على يوتيوب، تمام؟ بس إذا جابت بنوتة وسمتها فالنتينا، هل رح تغير اسمها وتصير أم فالنتينا؟ خليني أسأل هديل. هل إذا أجتك بنوتة رح تغيري لقب أم سيف تسميه أم فالنتينا؟ أكيد لا. ليش؟ لا، لأنه سيف اسم الصبي، فالصبي بيضل دائما مميز، فاسم الأم بتكون على اسم الصبي، أم سيف بس. ليش يعني نحن البنات هيك مضطهدات؟ لا لا، أنا بغير لها اسم قنواتها كلهم. إيش رح تسمي؟ رح تسميها أم فالنتينا؟ اسم قنواتها كلهم. لا حبيبي، ما حزرت. إذا إجا فالنتينا رح شيل اسم كلمة سيف وحط أم فالنتينا، خلاص رح تمشي بال social media. بس أنت كمان رح تصير أبو فالنتينا. ها؟ أنت أبو فالنتينا؟ لا أنا جيفارا. هي أم فالنتينا هو جيفارا، وأنا خالة فالنتينا بصير يعني؟ أيوه. لك إيش عم بتساووا؟ بكير بكير لسه، تعالوا بكير بكير، يعني عم بتفرجوا على الألعاب. خير لسه ال baby ما أجت أو ما أجت. شوفوا عندي إلكن، هي شوفوا عندي إلكن عرض حلو. مثل ما بتعرفوا أنا دعواتي مستجابة، صح؟ إيه. ف شو بتعطوني عروض لحتى ادعي لكم انه يجي صبي او بنت؟ انا اذا بتدعي صبي وبتجي صبي يلا جبارة. بدي اخذك زيارة على الهند، على الهند. حلو، nice. تفضلي انت. ما بدك تدعي لي لانه انا دعائي مستجاب. ادعي صبي. ان شاء الله صبي. ان شاء الله بنت. كل شيء بيد الله، واهم شيء الخلقة التامة. بس رح العبهم لعبه، تمام؟ اذا سحبوا اول شيء من شد الشب بيكون صبي، واذا سحبوا البنت رح تكون بنوته. جاهزين؟ جاهزين. يلا شو هاللعبة لانه انت كمان. اسحبي. يلا بلشوا. 4. okay 4 3 6. 6. هذا مو محسوب. لا شوف هو بنت. يا 10. يا ان شاء الله شب، ان شاء الله شب. انا كثير متحمسة. 5. شب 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 شب. 9. شب. 8. شب. طيب من هون 10. يا الله يا رب بنت، يا رب بنت، يا رب يا رب يا رب. شب. يا شب. طبعا الله اعلم. ها طبعا كل شيء بيد الله، كل شيء بيد الله. طيب انا لهلا ما بعرف انت ليش بدك بنت؟ جيفارا البنت بتبقى هيك حنونه على امها، بتبقى هلا شوفي يا بنات يا بنات، اللي ما خلفش بنات مش محشي من الحمية. جيفارا اشياء البنت وانت عم بتجهزهم غير اشياء الصبي. البنوته دائما لبسها غير، تظبط لها شعراتها cute. بالعكس الشاب احلى هيك لبسه، هيك شورت هيك يكون عريض مع شيال مع هيك ابوعه هيك على جنب، ومع مسبحة، مع مسبحة، مع مسبحة صغيرة بايده يمشي بالشارع. يا لطيف. بيساوي لي ابني ازعر من هلا، لانه البيت اللي ما فيه ازعر وصايع حقه ضايع. صح؟ لا مو صح. الله يطعم الذرية الصالحة للجميع، وإذا حابين تدعوا لي لا تدعوا لي لا يجيني بنت ولا يجيني صبي، ادعوا لي الله يقومني بخير وسلامة، وأهم شيء الخلقة التامة. وأنا كتير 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 بتمنى وكتير حابة يا رب يطعمني بنوتة. فأنا شو بتهديني غنية على هذا يعني هذا هيك الحماس. يا بنات يا بنات يا بنات، اللي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية ولا دقش الحلويات. حلوة الأيام في عينيا علشان خلفت بنية، ولا شفت الأرض اتهدت ولا ملت الحيطة عليا. بتعرفوا إذا بتجي بنوتة رح تتدلل يا أولاد، رح تتدلل أكثر من نانو. لا نحن كل يوم ننشر يومياتنا على السناب، إذا حابين تتابعونا ضيفونا، نحن بنحبكم كتير. bye bye.